الاستغلال امام الان LA Knight يرد يعطل يدور ممكن DDT على جاي يوسو. DDT صراحة ذكية وممتازة والله. LA Knight يحمل المباراة أكثر، يشعل النزال أكثر وأكثر. الفوز مطلب أعلى الزاوية، الكل معاه بصوت واحد. LA Knight شوف القفزة الممتازة بالكوع، 10 على 10. قايل بضرب ممتاز LA Knight وجاهز يخطط بيجار بيوصل ذا فيجن. لا الوضع الآن ما هو طبيعي. ذا فيجن بيج برونز ريد وبرون بريكر، استهداف واضح لLA Knight وجاي يوسف في هذا النزال. كثير LA Knight لازم ينتبه. سبين جاي يا مجنون، سدد له واحدة أعلى الزاوية. شوف القفزة. أوه حبيبي، شوف التثبيت. ممكن الآن يأتي 1 و2 والثلاثة جابها والفوز الجبار لجاي يوسف. جاي اطلاق مو على بعضه وفيصل فوق باركه معاه بايعها. سبير على LA Knight، دمر LA Knight، فصل على الحكم لانه الحكم نبهه التثبيت كان خطا. جاي مو عاجبه اطلاقا. هذا مو جاي يوصل اللي نعرفه، هذا جاي يوسو أكثر حتى أكثر شراسة داخل الحلبة، وحقق انتصار مميز قدام اسم كبير. جاي ساعده حاولوا يعطلوا ذا فيجن. جاي رافض ذا فيجن، كلام مسعور على وشك التايم. جاي يوسو سحب نفسه، جيمي وحيد اخذ القرار. كفو جيمي الان والله يركض الان. جيمي يوسو رايح يساعد LA Knight، ما راح يخلي برون بريكر او بيج برون سوريد يتهنون بهذه اللحظه. بول هيمن، شوف الفرق الان بتواجد بول هيمن، الوضع يكون مختلف. حاول يوقف برون بريكر، ما يبغى يفلته. شوف كم مرة يقول له لا. أخيرا سمع الكلام. ايش قاعد تسوي؟ بول هيمن يختار الأوقات الصحيحة لشد الهجوم، ويرى الآن بأن الوقت ليس هو الوقت المناسب بعد ما جلب معاه الكرسي الحديدي جيمي يوسو.